بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله. أعزائي المتدربين، دائما تتم لو تيوريم دو ميلمان اللي شفنا. دونك غنبداو لي سيري ديكزيرسيس. نبداو بهذا ليكزيرسيس الاول. دونك عندي واحد السيركوي فيه ريزيستانس اون سيري مع واحد جينيراتور او 1 في البرونش الاول، وعندي ريزيستانس ار 2 اون سيري مع واحد جينيراتور او 2 في البرونش الثاني، وعندي واحد لا ريزيستانس ار 3 بوحدها في البرونش الثالث. وقالوا لنا نكالكوليو السؤال الاول، كالكولي لا دي دي بي اونتر البوان ا و البوان بي. قالوا لنا نكالكوليو هاد لا ديفيرونس دو بوتونسييل اونتر البوان ا و البوان بي، هي entre le point A و le point B اللي هي لا طونسيون U A P. دونك باش غادي نكالكوليها تنجيو كنحط مباشرة لو تيوريم دو ميلمان. شنو كتقول لي بان لا تيوريم دو ميلمان؟ لا تيوريم دو ميلمان تتقول لي بان لا طونسيون U هذه شنو كتساوي؟ كتساوي لا فالور ديال الجينيراتور الاول E1 sur R1 زائد E2 sur R2 زائد جينيراتور في البرونش الثالثة ما عنديش، إذا زائد صفر على R3. دونك بويسكو ما عنديش هنا جينيراتور، دونك سي زيرو على من مقسومة على مقلوب ديال لي ريزيستونس على 1 sur R1 زائد 1 sur R2 زائد 1 sur R3. صافي. دونك نديرو تطبيق عددي. دونك إي شنو كتساوي؟ دونك E1 اللي هي 5 مقسومة على 1 كيلو زائد E2 12 مقسومة على 2 كيلو زائد صفر. صافي. زائد صفر، وتحت شنو عندي؟ عندي 1 على 1 كيلو زائد، دونك هنا كيلو هنا كيلو هنا 1 كيلو زائد 1 على 2 كيلو R2. صافي. زائد 1 على R3 اللي حتى هي 2 كيلو. صافي. دونك هاد الكيلو غنختزلو بهم ما بين البسط والمقام، غادي يمشيو عندي من هنا وغادي يمشي عندي من هنا وغادي يمشي عندي من هنا وغادي يمشي عندي وغادي عندي من هنا. دونك شنو غادي يبقى لي الفوق؟ غادي يبقى لي الفوق 5 على 1 اللي هي 5 زائد 12 على 2 اللي هي 6. 5 زائد 6 هي 11. ولتحت شنو بقى لي؟ 1 على 1 سي 1. صافي. 1 على 1 زائد 1 زائد 1 على 2 زائد 1 على 2. 1 على 2 زائد 1 على 2 هي 2 على 2 هي 1 زائد 1. دونك U كتساوي لي 11 مقسومة على 2 اللي هي 5.5 فولت. دونك لا طونسيون U تساوي 5.5 فولت. دونك شنو درت؟ طبقت تيوريم دو ميلمان بالحرف. دونك انا كنحط التيوريم وكندير لها التطبيق العددي، ساهله مالا ما نصعبوهاش على راسنا. دونك تنجي تنحط التيوريم دو ميلمان وكنطبق. دونك انا لقيت لا طونسيون الثالثه. دابا السؤال الثاني قالوا لنا ودي نكالكوليو اي واحد اي جوج و اي ثلاثه. نكالكوليو اي واحد و اي جوج و اي ثلاثه. دونك كيف ما كتعرفوا بان الكورون تيسيركولي منين؟ تيسيركولي من البوتونسيال الكبير فير البوتونسيال الصغير. دونك لو كورون تيسيركولي لي من لو بوتونسيال لو بلي غران فير لو بوتونسيال لو بلو بتي. مزيان. دونك هنا البوتونسيال لو بلو غران فين عندي؟ البوتونسيال لو بلو غران عندي فين؟ عندي في الاو جوج. دونك ها لو كورون، هذا هو لو كورون اي جوج. دونك هاد لو كورون اي جوج صافي ديال 12 فولت، ديال 12 فولت. وهاد لو كورون اللي غادي يجيني اللي عاطيني الجينيراتور ديال 5 فولت، شكون اللي كبير؟ واش غادي الكبير اللي غادي يجيني ديال 2 فولت ولا الكبير اللي غادي يجيني ديال دونك بيان سور هذا هو الكبير. دونك فاش غادي يوصل لي هاد لو كورون هنايا غادي يولي يجي لي واحد من هنا وواحد غادي يمشي لي من هنا. دونك غادي يولي يجي عندي واحد لو كورون هو هذا، غادي يجي لي هنايا، هذا هو اي واحد، غادي يولي هابط عندي هنايا.
هذا ما غادي يبقاش جينيراتور، غادي يولي يخدم كوم ريسيبتور. وهذا غادي يكون جاي عندي هنايا، هذا هو لو كورون اللي هو اي 3. مزيان. دونك دابا غادي ندير لي طونسيون. دونك هذا الجينيراتور ها هو طالع، هذا كي غادي يكون حتى هو طالع، حيت بالنسبه لي روتر ريسيبتور لي طونسيون لو كورون تيكونوا اوبوزي. صافي، هذا ها هو طالع، صافي، هذا غادي يكون هابط حيت لو كورون طالع، وهذا هابط لو طونسيون ديالو غادي يكون طالع. دونك صافي متفقين. دونك دابا حنا درنا العمليه ديال اش. دونك باش نلقى لو كورون اي واحد نطبق على لوا المايل في هذا المايل هذا. ناخذ هذا المايل هذا، وندير فيه لا لوا المايل. صافي. دونك كيف ما ديجا شفنا في لي زيكزيرسيس السابقه، فاش غادي يكون عندنا فلاش، فاش غادي نشوفوا الفلاش غادي نعطيو اشاره سالبه، فاش غادي يكون عندنا التاب ديال الفلاش غادي نعطيو اشاره موجبه. نبداو من هنا او. دونك كي دايره او 1 لقينا لو كيو ديال الفلاش غادي نعطيو اشاره سالبه. دونك ناقص او 1 زيد هذا لقينا حتى هو عنده اشاره سالبه ناقص ار واحد في اي واحد زيد. حنا وصلنا دايرين من هنا جايين على يو ا بي. دونك لقينا راس ديال السين زائد يو ا بي، هادشي كامل كيساوي صفر. اذا انا تنقلب علاش درت هذا المايل هذا؟ باش انا تنقلب على لو كورون اي واحد، طبقت لا لوا د مايل. دونك بالنسبه لي انا هذه غادي نردها للطرف الاخر حيت كنقلب على اي. صافي، شنو غادي يبقى لي هنايا؟ اشاره يو ا بي ناقص او 1 شنو كتساوي ار 1 مضروبه في اي 1. اذا اي 1 شنو هي؟ هي يو ا بي ناقص او 1 مقسومه على ار 1. اذا اي 1 شنو كتساوي يو ا بي ناقص او 1، هادشي كامل مقسوم على ار 1. ندير لها تطبيق عددي، ندير لابليكاسيون نيميريك. دونك لابليكاسيون نيميريك يو ا بي لقينا هي 5.5 ناقص او 1 اللي هي 5 على من مقسومه على ار 1 اللي هي 1 كيلو في 10 أس 3. شنو كتساوي 0.5. هاد 10 أس 3 إلا طلعناها الفوق كتولي 10 أس ناقص 3. إذا اي 1 هي اللي كتساوي، اي 1 كتساوي 0.5 ميلي أمبير. أنا لقيت لو كورون الأول اللي هو اي 1. دابا غادي ندوز نحسب لو كورون الثاني اللي هو اي 2. إذا الكورون الثاني دابا اللي هو اي 2 غنشد هاد المايل هذا نخدم فيه، نخدم في هاد المايل ما بين او 2 ما بين ار 2 وما بين جينيراتور ما بين يو ا بي. دونك نخدم هنا هاد المايل هذا. دونك عندي هنايا لو او 2 موان او 2 زيد ار 2 في اي 2 موجبه حيت انا لقيت راس السهم زائد ار 2 مضروبه في اي 2 زيد يو ا بي لقيت راس السهم زائد يو ا بي. هادشي شنو كيساوي؟ هادشي تيساوي صفر. مزيان، هادشي كيساوي صفر. انا تنقلب على اي 2. دونك هادي ردها للطرف الاخر وهادي ردها للطرف الاخر، ولات عندي ار 2 مضروبه في اي 2 شنو كتساوي او 2 ناقص يو ا بي. يو ا بي كانت هنا موجبه رديتها للطرف الاخر ولات سالبه. اذا اي 2 شنو كتساوي؟ هي او 2 ناقص يو ا بي مقسوم على ار 2. نديرو ابليكاسيون نيميريك. دونك اي 2 شنو كتساوي؟ او 2 اللي هي 12 ناقص 5.5 مقسوم على ار 2 اللي هي 2 10 على بويسونس 3. دونك 12 ناقص 5.5 هي 6.5. دونك هي 6.5 صافي مقسومه على 2 10 أس 3 هنايا غيطلعناها فوق تولي ب 10 أس
ناقص 3. دونك شنو كتساوي؟ اي جوج 3.75. 10 أس ناقص 3 أمبير اللي كتساوي 3.75 ميلي أمبير. دونك اي جوج كتساوي 3.75 ميلي أمبير. دونك انا لقيت اي جوج. باش نلقى لو كورون اي 3 فقط السيفي باش انني نابليكي لا لوا دوم. عندي لا طونسيون او ا بي هي ار 3 في اي 3. دونك هادي ساهله. عندي او ا بي كتساوي ار 3 مضروبه في اي 3. علاش؟ راه اون باراليل مع لا طونسيون او ا بي ار 3 سو كي امبليك اي 3 شنو كتساوي؟ او ا بي على ار 3. دونك اي 3 او ا بي لقيناها 5.5 مقسومه 5.5 مقسومه على 2 كيلو. دونك 5.5 على 2 هي 2.75. وهاد الكيلو طلع فوق تولي 10 أس ناقص 3. دونك هادي اي 3 كتساوي 2.25 10 بويسونس موان 3 اللي كتساوي 2.25 ميلي أمبير. دونك هذا هو هادشي اللي مطلوب منا. نطبق لا لوا دينو. شنو كتقول لي لا لوا دينو؟ تقول لي بان لا سوم دي كورون اونطرون ايتيغال ا لا سوم دي كورون سورطون. دونك الا جيت هنايا شنو غادي نلقى؟ غادي نلقى هادي الا باغ اكزومبل شفت في هذا النو هذا صافي شكون اللي داخله له؟ ها هي داخله له هنايا، داخله له اي جوج وخارجه اي واحد وخارجه اي 3. دونك هنا هذيك اي جوج كتساوي اي واحد زائد اي 3. دونك ها هو كيف ما قلنا هذا اللي كان عنده البوتونسيال كبير 12 فولت هو اللي عاطي وهو اللي غلب في هذا وغلب في هذا. دونك هذا مكاينش جينيراتور بويسكو غلب غير في هذا. دونك ها هو داخله هنايا اي جوج خارجه اي واحد وخارجه اي 3. دونك اي جوج شحال لقيناها؟ اي جوج شحال لقيناها؟ لقيناها 3.75. شنو كتساوي اي واحد؟ اي واحد شحال كنا لقيناها؟ اي واحد مسحتها. اي واحد كنا لقيناها 0.5. دونك اي واحد لقيناها 0.5 زائد اي 3